عليكم. انا عندي هاد الزربيه اللي فيها 2 على 1.5 متر. هادي راه زربيه جديده عمرها ما تفرشات. شوفوا كيفاش دايره. ها هو اللون ديالها كيفاش داير، واللون ديالها راه بوردو غامق شويه على كيف كتشوفوا في الفيديو، غامق عليه. بالنسبه للثمن ديالها 7000 ريال. نمرة التليفون 06 20 32 36 72. المهم راه كاينين منهم اللي بغاهم مرحبا. السلام عليكم اختي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ شكرا بزاف على القناه ديالك اختي. عافاك بغيت نبيع هاد لا كويزينيير لا مارك يونيفرسال. كي كتشوفي اللقطه ديالها ديال الزاج، والفران حتى هو الباب ديالو مرايه. ها هما الريوس ديالها خدامين بربعه بهم، وفيها الفران كيطيب الخبز ويطيب الحلوى. ها هو باقي كله مزيان، واللي بغاها مرحبا به. انا حيت غادي نرحل ما عنديش فين نحطها، ما في الحقيقه خدام مزيان مزيان مزيان، ما عندي ما نقول. اللي بغاه يتصل بيا، الرقم الهاتف هو 0680 34 14 65، والثمن 1000 درهم. كازا الولفه. السلام عليكم اختي، الله يجازيك بخير. اختي بغيت نبيع الطابله هذه، هي اختي، ومعها الطوابل الصغار بجوج. هاي اختي الله يجازيك بخير. اختي الثمن ديالها 1000 درهم، 20000 ريال. المدينه كازا سيدي مومن. الهاتف 06 30 63 38 46. كم او اختي بيت النعاس 2 بلايص 1.40 متر. كما هو واش كوافوزات صغار كتريد ديالها. الثمن ديالها بحال 300 درهم. 1.40 ولا 1.90 العود ديال الشوك. هي كازا الحي محمدي. رقم التليفون. السلام عليكم اختي، بغيت ندوز عندكم هاد الطابله هادي سالامونجي نقيه هادي ديال العود والدجاج، وكاينه هاد السبيراتور باقا خدامه، وهادي ماكينه ديال القهوه، وهاد البانيني، وكاين هاد الفران حتى هو باقي خدام من الفوق والتحت. كاين هاد الميكروفون حتى هو الميكرو. عافاك اختي، عندي هاد السلامط ها هما هي ديال المبرة. هاد شوف كيفاش داير ديال المبرة محفرة. كاينين 4 ديال الطلامط و11 مخده، و6 من هاد المخيدات الصغار، و4 ديال المضام. 4 ديال المضام. ها المضام كيفاش دايرين، كيجيو في الجنب. اللي بغى يديرهم في الوسط يديرهم، واللي بغى يديرهم في الجنب راه يديرهم في الجنب. ها هما هي راه باقيين جداد، ما عمرهم باقي عمرهم ما تصبنوا. طلامط العبار ديالهم واحد فيه 3 متر ونص، واحد فيه 3 متر،
وواحد فيه 2 متر ونص وواحد فيه 2 متر. الثمن 1800 درهم، مدينه الدار البيضاء. واللي بغاهم مرحبا. المهم هاد التفريشه ديالهم كيفاش كتجي، ها هي، ها الخياطه ديالهم كيفاش مخيطين، ها السفيفه باش مخيطين. ها الثوب ديال المضمه كيدير، الثوب ديال التلميطه. بالنسبه للثمن كيف ما قلت لك 1800 درهم. واللي بغا بونجور نتمنى تكونوا بخير. اليوم جبت لكم واحد التشكيله ديال لي زارتيكل اللي غادي يعجبكم بزاف. اون كومبارون لي بري مع لا كاليتي ديال لي برودوي غادي تكونوا ساتيسفي بزاف من لا كاليتي ديالهم. عندي هاد لابواط هادي اون ميتاليك اللي فيها بزاف ديال الزيوت، فيها 6 ديال الزيوت مختلفه كتستعمل على الشعر وعلى البشره. كاين زيت اللوز المر، زيت جوز الهند، زيت ديال الخروع، زيت لافوكا، وحتى ديال الخزامه اللي كيليق للقشره، وحتى ديال السمسم اللي كيعطي لا بريونس للشعر. هادو كاملين كيجيو في هاد لابواط ميتاليك هادي. الثمن ديالهم هو 140 درهم. انو باغاتي هادو حيت زوينين بزاف وغينفعوكم. بالنسبه للناس اللي كيعجبهم العود، هذه هي الفرصه ديالكم تستعملوا العود هذا. عرفتي الريحه ديالو عاطي، واخا انا ما حلاش لي بواط. هادو بجوجهم دايرين 120 درهم. العود الاصلي كيف ما كتشوفوها هي العلامه التجاريه ديالو ديال انه اصلي كيف ما كتشوفوها هي. وعندي هنايا مبخرات. اللي ياخذ العود غادي ياخذ طبعا المبخرات حيتاش فيهم ديكور زوين، وكيبقاو هكايا حاطينهم اشاك فوا فين ما نبغيو نستعملوا العود كنستعملوهم. هادو كانوا دايرين 100 درهم، حاليا دايرين غير 80 درهم. هادو بالنسبه للناس اللي عندهم طوموبيل ديالهم وغيبغيو يديروا فيها قران هكا، قران تيحميكم من بزاف ديال الحاجات. هذا داير 30 درهم، كتعلقوه هكا في الطوموبيل ديالكم وكيبقى عندكم كاين بالدوغي وكاين بلاغجونطي. بالنسبه للروايح، الروايح كاينه تشكيله هنايا مختلفه ديال النساء وديال الرجال. غنوريكم حتى لا كوموند ديال واحد السيده، ولكن دابا غادي نشوفوا لي بري ديال هاد الروايح في سور انترنيت. لي بري ديالهم ها نتوما كيف ما كتشوفوا دايره 399 درهم. حنا عندنا الروايح الاصليه دايرين ليهم غير 200 درهم. باش غنعرفوا بلي هاد الروايح اصليه، ها هو العلامه التجاريه ديال انها اصليه. كيف ما كتشوفوا هذه المسك، مسك كود. هذه بالنسبه للناس اللي كيعجبهم المسك، مسك ريحه خفيفه كتستعمل بزاف. هذه هي اللي كتمشي بزاف. عندنا هذه بالنسبه للناس اللي كيعجبهم العود الخالص ديال المناسبات والاعراس، فيها ديودورون فيها ريحه. عندي هاد مجد الشباب حتى هي ريحه رائعه بالنسبه للناس اللي غيبغيو يعطيوها كادو، يا اما الزوج ديالك الاخ ولا حتى شي مهم. هذه ريحه رجاليه بامتياز. العلامه التجاريه ها هي. كلهم روايح زوينين بزاف، زوينين. هذه ترحال حتى هي ريحه رجاليه. هذه ريحه ديال لي جون البنات، هذه غادي تعجبكم بزاف. الثمن ديالها حتى هو 200 درهم، والريحه الاصليه ديالها. الليله غير حتى هي ريحه منعشه، ريحه زوينه بزاف راقيه. هذه الرمز ديال الرقي، هذه حتى هي كتخرج بزاف هذه الريحه. وعندنا احلام العرب، هذه حتى هي ريحه زوينه زوينه بزاف. انو باغاتي هذه احلام الملكه ولا انا الملكه، حتى هي واعره بزاف هذه الريحه. بالنسبه للناس اللي مجربينهم راه غيكونوا عارفين الثمن ديالهم وعارفين لا كاليتي ديالهم. هذه انا الابيض، هذه خطيره، هذه كيستعملوها لي جون البنات بزاف. هذه كتبقى مده طويله. كلهم او دو بارفان ماشي شي حاجه اخرى. وشواشه هذه فيها. وعندي هز داري 3 طلامط. وعندي هاد التلميط فيه 2 متر و10. وعندي التلميط الثالث فيه 3 متر و20. 3 متر و20. عندي هاد المخاد فيهم 80. كاين وحده هنا 2 مزوقين، 2 سامبل ها هما. وعندي هنا وحده مزوقه وحده سامبل. وعندي هنا وحده مزوقه وحده سامبل، ستادير 6. وعندي 4 ديال القناص ها هما ديال 70 ستونطار. كاينه هنا وحده في القنص، وكاينه وحده هنا في القنص، وكاينه وحده هنايا الوسط، وكاينه وحده في القنص ها هما. وعندي 5 الباسطات ها هما ديال طاسه الحساب ها هما. هانتي ها الصالون كيفاش تيبان من هنا في التفريشه، كيفاش غادي يبان لك.
هذا حنت السداري صغير شويه على 3 متر كبر منه، هذاك الشيء باش يبان شويه مكمج. طلامط راهم بسلسله مخيطين بالسلسله، صديقه تلمطي ديري السلسله صافي تيبقى تلميط بحال هكاك. 190 210 320 6 المخاد ديال 80 4 ديال 70 5 الباستات. اختي سنطلب فيهم 1200 درهم باقيين جداد، ما عمرهم راه فرشتهم غير باش نصورهم، ما عمرني ما فرشتهم. يعني اصلا هاد السداري طلمات كبيره عليا، كبير بزاف، وعندي طلامط اخرين اللي غادي يجوني مع الريدو ديالهم. السلام عليكم ورحمه الله. مولات القناه كي دايره اختي؟ لاباس عليك؟ بخير اختي؟ الا كان ممكن الله يجازيك بخير، بغيت تلوح عليا الطابيات ديال بيت النعاس، باقيين في حاله جيده. انت كتشوفي انا غنسرحهم لك وتشوفي هما باقيين واقفين، باقيين جداد، يلا مفرشين من رمضان، تشراو في رمضان، يعني دابا يلا شهرين باش مستعملين. فيهم السقلي، او نظن كيبان لكم السقلي، انا غنسرحهم لكم وتشوفي اختي. ها هما كتكون وحده كبيره وكيكونوا جوج صغار، باقيين في حال باقيين واقفين، باقيين قاصحين، باقيين مزيانين. اللي بغاهم راه يجي ويشوف. ها هما اختي سرحتهم. ها هي الصغيره، هي هذه. هذاك الشيء البيض اللي كتشوفوا فيه هذاك السقلي من جوج معاه السقلي. ها هو هنا كنظن غادي يبان مزيان. شفتوا هذه الكبيره، ها هي الصغيره الثالثه، حيت توبا مازال واقف متنيه. ها هي وحده كبيره وجوج صغار. ها هما المعلومات. 3 طابيات ديال بيت النعاس، الثمن هو 6000 ريال. يعني اللي بغاهم يسول شحال كيدير هذا النوع، عاد ديك الساعه باش يتاكد. مغشيه الفراش، سدادر ديال العود الشوك، ها هو الماركه ديال الحمصه، كيقولوا لهم الحمصه هادو. ها اختي 3 ديال السداد ديال العود، العرض ديال 70 بالمضارب ديالهم، بالطلامط ديالهم، بالزربيه، بالطابله ديالهم. الطلامط ديال الشوني باقيين نقيين، اللوين ديالهم، الشكل اللي فيهم، الشكل اللي في المخده، خدت على هذا الشكل، في هذه الجهه الاخرى على هذا الشكل تشكيل، وهذا الشكل اللي فيه الزقلي كفونسي. الطابله راه فيها 110 على 70 في العرض. مخيدات 8 جوايات، هما 8 ديال الجوايات، 3 ديال المضارب. الطلامط العرض 70، مضارب خفاف ماشي ثقال، حتى هما بونجو لاواط، هما يلا مصاوبين، يعني حاجه نقيه ماشي شي حاجه هادشي مضارب، راه حاجه خفيفه. هو خاف وكون الطابله داكشي هزيته. هانتي هاد الطليمطات راه باقيين نقيين، الشكل ديال الطلامط بالمخاد، العود، المضارب، الطابله، كنقول 2300 درهم. ها هو فراش كامل، 8 ديال المخاد، 3 ديال الطلامط، و3 ديال المضارب، و3 ديال العود الشوك، 2 متر و2 متر و2 متر. ها هما اختي العود بالمضارب.